جينا بها البارح، راه اليوم غنصيبها. اللي بغيتو شي طريحوا معايا حيت بلا حكم العطله. قلنا صافي ماشي مشكله، ريحنا خدامين فيها، حنا جالسين فيها، السيد خدام كيصيف فيها كيحك، راك عارف داكشي ديال الطاوله، حنا مخدمين الموسيقى ومريحين. واحد شويه دايزين الصقور، دوك اللي بالموطور دايزين الصقور، السلام عليكم السلام. قال لي اعطيني ال permis ديالك، راه ما كيجلسش شي واحد هنا الا ما كان عنده permis. قلت له مرحبا، جبت permis، قلت يلاه واخذو، باقي عندي الازرق ديك الساعه. قلت له ها هو. الصديق ديالي قال لي la carte nationale، عطي la carte nationale ديالو. قالنا خرجوا من الطوموبيل، ياك ما عندكم شي حاجه ممنوعات، شي حشيش شي حاجه؟ قلنا لا الحمد لله، حنا ما كنديروا والو، كنتريني كناكلوا كنضحكوا، خدمنا الموسيقى مع السيد. جا بغى يمشي، صافي غيعطينا داك الشيء، هو يضرب على ديك الشاره ديال البوليس. قلنا ديال من السياره؟ قلنا لا راه ديال السيد، راه هو اللي كيصيبها، هو اللي عارف مولاه. جا عنده، السلام عليكم السلام، كي داير الاستاذ؟ هذه بخير. قال لي ديال من الطوموبيله؟ قال لي راه ديال واحد السيد راه خدام معاكم، راه شو من البوليس هذا. قال لي ولكن نتوما مريحين كشباب هنا وديك الشاره خدامه، عيط لي على مول السياره. قال لي صافي، هز التليفون الصديق ديالي، السلام عليكم السلام، عيط على السيد، قال لي جي باش تشوف السياره، راه واحد البوليس راه منكم صحابك راه كيقولوا لينا. قال لي صافي انا جاي. شي السيد واحد ال moustache واحد كريش اخويا حمدي، كيغوت من بعيد، لاش تجيبوني؟ لاش هادي؟ لاش هادي؟ شكون نتوما؟ هادشي كيهضر بواحد الالفاظ، زعما حنا راه قلنا وقيلا شي عميد شرطه ولا شي واحد اللي زعما فوق منهم، زعما grade عليهم، راه مادام كيدوي بديك الطريقه راه ما نكذبش عليك، راه بحال في الوزاره ماشي جا عندهم تماك، السلام السلام. قال لي عطيني البطاقه الوطنيه باش نعرفوك راك من رجال الامن، جبدنا شي حاجه كدلي انك اش. اخويا حمدي فاش يجبد ديك la carte nationale القديمه مكتوبه فيها خياط. ويلي! قسما بالله فاش ترى شنو نقول لك، اقسم لكم بالله ما عارف هذه القصه انا، والله الا بحالكم راه فاجئني، اقسم لكم بالله العلي العظيم. اخويا لاش جبد خياط مكتوبه، عارف هذيك عقل في 2010 كانوا يلاه شونجاو. هذيك. هذيك الكبيره مكتوبه فيها خياط، باقي نعقل هو محمد، مكتوبه لتحت خياط. تخيل فاش يشوفوا ديك خياط اش ولا واحد المعامله اخرى. وتيجي تيتفرقع. تيتفرقع، عشان نقول لك moustache وكريشه، اللي شفتي نجا من بعيد غتقول شرطي. بقاو يهضروا بحال هكاك. فاش جاو للشاره ديال تما قالوا لهم علاش عيطوا لي؟ علاش عيطوا لي؟ قالوا لي راه على قبل هاد الشاره. قال لهم ماشي انا اللي دايره، كره الدراري اللي كانوا كيسوقوا، انا حطيت لصق عليكم نتوما. حطيت الطوموبيله ماشي الشارع، انا ما كنعرفش اش جابني لهاد الشارع. قال البوليس المهم مشى، قلنا ليه حنا يعني هنا دابا تيولي فيلم. والسيد اللي شاد لي الطوموبيله باش يخدم قال لي راه انت قلتي لي شرطي. قال لي انا قلت لك خدمت جدك، اش بيني وبينك؟ فين شفتيني انا هذه؟ مشينا للامن، مشينا لديك داوكم كاملين؟ داونا كاملين، ما جابوا estafette، جابوا ديك partenaire. مشينا حنا كاملين مع السيد تا هو. مشينا، السلام عليكم، ديك الساعه 4، عقل معايا 4 العشيه، السلام عليكم السلام، دخل سميت باك، راك عارف دوك سميت باك سميت، علاش جابوك؟ علاش هادي؟ علاش ما هادي؟ صافي كنقول لهم حنا راه كنا مريحين في الطوموبيل هادي، مريحين بحال هكا. من عيطوا من كيديروا هذاك التحريات وداك الشيء، وهي تروندا بان راه شي شرطي في الحي الحسني تم تجريده من الملابس ديال الخدمه، يعني ديك الشاره راه محيده من زعما من الملابس. بحال حنا باش كيقول لهم انا ما كنتش لكم، انا الطوموبيله ما هادي، وما يقولوا لي بلاش بلاش، كنشوفوا ان الوراق ديال السياره في سميت مرا ماشي في سميتك انت. قال لهم الزوجه ديالي، عيط على الزوجه ديالي. جات السيده مسكينه، الزوجه ديالو حامله، يعني في الشهر التاسع، مسكينه واحله في روحها. جات، السلام عليكم السلام، على لا السياره ديالك هي السياره ديالك، هذا الجوج ديالي اش كيدير في المهنه ديالو؟ خياط. على لا راه لقينا هاد الشاره. قالت لهم راه راجلي اللي حطها. نيشان نيشان مسكينه، قالت لهم راه راجلي اللي حطها. قال لي راه الصديق ديالي عطى لي باش لا طرات شي حاجه زعما في طريقكم quoi circulation ولا شي حاجه راه يعيط ليا صديق. هو بقى مقابح هو مرتو، كيقول لها لا ما لا. قالت لهم انا واش نكذب وانا زعما في كرشي واحد ولا مدابز مع مرتو. ولا مدابز مع مرتو. جروا المراه، قالوا لها انت لاله حامله غير جلسي هنايا حنا عاطينك. شافوا المراه صافي بقى بحال هكا. ملي كيطراوندا وكيتعاود عاوتاني طراوندا داك الشيء من الاول، كيدخل شي واحد كيخرج الاخر، يعني بقينا شي لوحده الصباح الاخر بقى حيت راه قضيه خطيره، تحقيقات. بقى تما ومع الشرطي ومنهم وداك الشيء راك عارف، ومحيدين ليه حوايج ومحيدين ليه يعني مقطع. هما ملي بقاو تماك فاش شاف الدق كشر عليه ويقول لهم المهم انا راه اللي بغيت نقول لكم راه انا درت غلط، انا كنت خيط واحد الكسوه لواحد السيد وحيدت هذيك الشاره ودرتها هنا، انا ما كيسحبش ليا. قالوا لي شوف حنا هادشي ما كيسحبش لينا ولا ما كيسحبش لينا، انت كذبتي علينا في الاول، بعدا هذه شد لي العاده هذه انتحار شخصيه بعدا عاد باش هما يوم يقولوا لنا انا والدري صاحبي والسيد اللي خدام في الطوموبيل. قالنا خرجوا حتى الغدا، خلينا les cartes nationales ديالنا حتى الغدا. مشينا لهذيك الدائره اللي حدا شارع مولاي يوسف اللي منا الجامع حسن ثاني، مشينا تماك مع 8 الصباح انا والدري صاحبي. دخلنا عند واحد العميد الشرطه، قال لنا نتوما دراري نقيين اش جابكم تورطوا مع هادشي؟ قال لي لا حنا بعاد، حنا راه كنا مريحين في الطوموبيل مع السيد خدام عادي مريحين به، حنا بعاد على. قالنا المهم انا غندخل بواحد بواحد، الا قلتوا لي نفس الهضره راه غادي نعطيكم les cartes ديالكم باش تمشيو بحالاتكم، الا ما قلتوش لي نفس الهضره راه غادي ندير معكم شي اجراءات حتى نتوما متورطين. صافي الدري صاحبي مع التخلع مع مسكين راه بقوش ملوين ولا صفر. صافي قلت له انا غندخل انا الاول، قلت ليه شوف فلان قول داكشي اللي كاين. شفنا من الاول منين مشينا حنا بدا لهم منين مشينا للبحر. صافي دخلنا، هضرت انا مع السيد، قال لي خرج تسنى برا. دخل الاخر، دخلنا بجوج، عطانا les cartes nationales ديالنا وقالنا بعدو من هادشي. فاش بقى مع الدري صاحبي اللي داك خوه اللي طولي اللي بقى مسكين مجرجر معاهم، في الاخر حكموا على السيد ب 10 شهور وغرامه ماليه قدروها 15,000 درهم. حكموا على الخياط. حكموا على الخياط انتحال شخصية وكيكذب انتحال وكيدير صفة. كيدير بزاف ديال الحوايج بحال هكاك صافي.